اكيد. هيا، هما. اتفضل اتفضل. اهدى. اقول اخويا. هيا، تفضل. انا خصنا غير خدمة في هذه البلاد، ما خصنا والو، خصنا غير خدمة. شحال في عمرك؟ 15 عام ونبيع الورد، ما قاري ما والو. Première fois ما قاري ما والو. عندك بزاف اللي كتبيع الورد ولا لا؟ 5 سنين وانا نبيع الورد. والمدرسة حبستها؟ والو. على حبستها؟ ها؟ على حبستها؟ Problème soutien pas. يعني لا تكلف بالعائلة انا تاعك. نتكلف العائلة. الله يبارك. وهذا بعد. والخدمة يعني انا ما كان والو. شوف 17 عام حتى حياتي 17 عام، با مازال ما قبضوه الاولى، فوت عليهم في les barrages مكة، نفقه مكة ونكون بدلها علينا. شو ما ساكنين كاريين، فات على اقعد اقعد. واش تسمع؟ تزيد شي تسمع فيها ولا شي من قلبك، شو قديش مسكين حاج. يعني الدولة ما تعاودكم كاع لا البلدية. شوف بابا مازال ما شفتها، عند الآن مازال ما شفتها، ما يعني 17 عام مازال ما شفتها. بيع ديال الورد شكون انا مسكينه طلع عند الشمال باش تشري العشاء. هذه دولة، هذه بلاد كان هذيك كان عايش عندي شاري هذه كلش. ويعرفوك وما يعرفوك كاع يعرفوك. باش تعرف الحكومة نتاعنا كيش راها دروك، راه كاينه حقره، راه كاينه حقره. باش بلاكه 3 دينار عند بلا، بلاكه 3 دينار عند بلا. كنت نحوس على با، قال لي ما نجيبها لك، مانيش عارف، حوس دبر على راسك. هذه دولة هذه، ماشي يقول لك روح حوس على باك. هذه دولة. Deuxième fois طلعت على الشيبانية، الشيبانية كانت مريضة وكنا نحوسوا عليها، بتنا برا شي السطر باش يباتوا، ما خلاوناش يباتوا، بتنا برا. يوطع عند بلا بتنا برا، الثلج والنو يطيح بتنا برا. هذه دولة هذه. راكم تتبعوا. هذا الدليل بعينه. هذا واحد دليل يهضر. ما شافها ما والو. الجزائرية ها هي الحكومة الجزائرية. حتى واحد ما يعاودك حتى هنا. واحد ما عاوني، حتى واحد الحمد لله. هذه هي الحكومة. سبحان فيها الحكومة دوك بعينك، هذه هي الحكومة. الحكومة هي الشعب. كاين لا كي تشوف الشعب بخير عليه عرف باللي الحكومة لاباس عليها، وكي تشوف الشعب يشتكي ويبكي عرف باللي الحكومة ما كانش حكومة. ورب العالمين سبحانه عز وجل واش يقول؟ يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. اين الصدق في هذه الدولة هذه؟ اين الصدق في الحكام تاعنا؟ اين الصدق؟ احنا نبغوا بلادنا ونبغوا ارضنا ونبغوا شعبنا ونبغوا ما نكرهوهاش، نبغوها. والله يرحم الشهداء، الله يرحم كاع اللي ضرب على هذه البلاد، اللي حي واللي ميت. بصح ولكن باش تخدعونا بالكلام الكاذب، احنا ماناش جبانه باش تخدعونا. انخدعنا بزاف. احنا ماناش جبانه. الشعب راكم البيان راه في الشعب. انا سقسيتش انت ونقول لك واش درت للبلاد، انا نشوف الشعب نعرف. كي نشوف الشعب نعرفك انت لا مليح ولا مش مليح. ما نكثرش الهضرة معاك. اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، ثم قال الله سبحانه وتعالى. ونزيدك حاجة. شوف شي خدم manœuvre باش خلص الكريه 1,6 مليون الشهر. شان 1,6 مليون زيدها لروحي ولا نزيدها الكريه ولا شان نزيد بها مشيت راح وديها على با، شان نزيد ندير بها 3,6 مليون، 3,6 مليون زاد عندنا تكفيني. شوف خوتي ما قراش الاولى كلشي مبا، كان يخدينا سيمانه ما نمشيوش، كيمشي نلقاه يقول لي جيب لي ورقة بلي باك، جيب لي ورقة، جيب لي بيان بلي قمر، تجيب لي كاش حاجة. هذه قرايه دروك. كان 5 دقائق ما يجيش يقولوا له خرج. كان يستيفايون يطردوه، كان يديروها plaisir، كان يسبوا عليه باش يطردوه. هذا هادو الزوج ما يقراوش. علاش ما يقراوش؟ كلشي من الاساتذة. شحال في عمركم شحال؟ 14. ما تقراش عندك؟ نقرا في غزة في ال centre. هذا كنا نقراو هنا، ما عاود كنا نقراو هنا، المدير كي كنا تما نقراو غاية، عاود المدير شكا بينا غار بينا من القراية، عاود دانا الغزوات نقراو، عاود نهار من غزوات. علاه خرجوكم من المدرسة؟ خرجونا من المدرسة داونا الغزوات، عاود انا باغي نولي هنا نهار، انا دروك باغي نولي هنا. لا فهموني، علاه خرجوكم من المدرسة؟ كاش ما درتو في المدرسة؟ هذاك بابا وماما اللي يعطيوها الدراهم. تعرف تخرجوا من المدرسة هادو؟ علاش؟ لا عندي نسقسيهم هما، نسقسيهم هما. تعرف نجاوبك بلاصتهم. لا شو خليهم يجاوبوا قبل. نجاوبك انا بلاصتهم. لا عندي باغي بلي هما يهضروا، اسمح لي. هادو ما عندهمش كتاب.